كاظم وين؟ وفي حال ما اجى مثل ما توقعت انا بداية كلامي، من راح يغطي الافتتاحيه بمكان كاظم؟ حظه وبخته والله كل من ما خلاني اغني. خلونا نفتتح كاس الخليج، شبيه ابزز لو ما تكيفون الخير. لحد عصفورة بغداد واساعد الفقراء، ولبست ال dress مال الكابتن يونس محمود ومزلغه روحي واركض بيه بالشوارع وموتة نفسي تالي متالي تتوسلون بالفنانين على مود يجون. نتمنى هاشتاج من جميع الاخوة، نطالب سعدون الساعدي يفتتح كاس الخليج. لو تجيبون والله ذاك يطلب 5 شدات، والله جبنا ذاك ب10 شدات، والفيزا وما ادري شنو. ليش؟ شنو شبيها عصفورة بغداد تبزز مثلا؟ سعدون بالصمون في بغداد وانا بصر، انا اولى بيها. كاظم الساهر بده يجي للعراق، هددته قلت له دير بالك تجي، اعتذر اذا قالوا لك. انا اريد اغني زين. اني احترق قلبي للمطربين اللي ما عندهم غيره على بلدهم. حظه وبخته والله كل من ما خلاني اغني. غنوا عمي، غنوا غنوا غنوا. شنو هالمعركه حامية الوطيد هاي؟